ومع أن الموت مصيبة ولا يستطيع الإنسان الفرار من الموت، أيضا لا يستطيع الإنسان رد الموت إذا أتى. فلا يرد الموت المناصب، ولا يرد الموت الكراسي، ولا الوجاهة، ولا المال، ولا الأولاد. لا يرد الموت شيئا، كما قال الله جل وعلا: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة، ولو كنتم في حصون منيعة، قد جيشتم الجيوش وجعلتم الحرس والقوة، لا تستطيع رد الموت أبدا. ولا يرد الموت الدواء ولا العقاقير ولا الأطباء أبدا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. قل للطبيب تخطفته يد الردى: من يا طبيب بطبه أرداك؟ قل للمريض نجا وعوفي بعدما عجزت فنون الطب من عافاك. قل للصحيح يموت لا من علة، من بالمنايا يا صحيح ذهاك. مات المداوي والمداوى والذي جلب الدواء، ومن باعه ومن اشترى. مات الكل سيموت، ويبقى ذو العزة والجبروت سبحانه وتعالى. وبما أن الإنسان سيموت لا محالة، فالواجب عليه أن يصلح حاله مع الله جل وعلا، لأن هذا عباد الله هو حكم الله سبحانه وتعالى لا يتبدل أبدا، كما قال الله جل وعلا: كل نفس ذائقة الموت. كلنا سنشرب من الكأس الذي شرب منه آباؤنا وأمهاتنا، ومن دفناهم بأيدينا سنشرب بنفس الكأس الذي شربوا منه. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. هذا هو الفوز، ليس الفوز بالشهادات وبالمناصب والكراسي، لا. ليس الفوز أن تقتني سيارة فخمة، لا. ليس الفوز أن تبني عمارة كبيرة، لا. الفوز فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. هذا هو الفوز الحقيقي، هذا هو الفوز الحقيقي، أن تزحزح عن النار، أي تبعد عن النار وتدخل إلى الجنة. قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. وهو القائل سبحانه: إن إلى ربك الرجعى. وهو القائل: ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم في الدنيا ونبلوكم بالشر والخير فتنة، نبلوكم بأوامرنا أمرا ونهيا، وبتقلب الدنيا عليكم خيرا وشرا، ونرى ما أنتم فيه. عباد الله، اتقوا الله واستعدوا لهذه اللحظة، فالكل سيموت ولا يبقى إلا ذو العزة والجبروت سبحانه وتعالى.